سلام بنات، كي درتو؟ لاباس؟ مزيان شويه؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم غنشارك معكم واحد الفيديو مع الصديقة ديالي، حتى هي youtubeur. بصراحة القناة مازال ديالها صغيره، وبصراحة كنت صراحة مريضه، ولكن قلت علاش نتلاقاو ونخرجوا شوية نبدلوا الجو. كما كتشوفوا صاحبتي بصراحة ما تتبينش وجهها. ديروا لطيفة مكناس، لا بغيتو تدخلوا تابوناو عندها، ديروا لطيفة مكناس بالعربية البنات. بصراحة حتى هي تتحط داكشي ديال الطبخ والباديه وداكشي زوين بصراحه. خلاص ها لطيفة يعني ما تتبينش وجهها، انا نوريها لكم البنات. وتنشكركم بزاف اللي كتكون اول مرة دخلت القناة ديالي، تنشكرها بزاف، واللي ما كانتش مشاركة في القناة كنقول لها مرحبا بكم، ونتمنى ديروا لي like الفيديو، تكتبوا لي شي تعاليق زوينين بحالكم، وبلا بكم ما تنسوا والو. خلاص انا نقدمكم للصديقه ديالي. خوتي خواتاتي، كنتمنى التوفيق لينا وجميع المسلمين. اليوم انا وكوكب الوصفات، تابعوا معنا، دايرين خريجة زوينة ان شاء الله. هانتوما خوتي خواتاتي، حنا في هاد البليصه في حمريه كما كتشوفوا. هانتوما البنات، نتمنى يعجبكم. نحيد حيت لطيفة ما كتبغيش تبين وجهها. هذا البنك المغرب هانتوما البنات. المهم الصراحة الجو زوين، ما بصراحة ما كاينش شي برد. وها لطيفة خلاص معاكم. لطيفة ها هي، هضري يا لطيفه، لطيفة هضري معاها. السلام عليكم متابعين كوكب الوصفات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير، اموركم مزيانه وبصحه جيده. دابا هي الضيفه ديالي، دخلوا عند لطيفة مكناس، شجعوها بالعربيه. كنتمنى تشجعوني وتدخلوا القناة ديالي اللي هي متواضعه، قناة اللي هي فيها محتوى زوين ورائع. المهم غتدخلوا تشوفوا عندها ديال الطبخ. متنوعات، كنشارك معكم داكشي اللي كنديرو في دارنا، وكنشارك معكم خريجات الطبيعه، داكشي اللي كيعيشوا الناس ديال الباديه. كنتمنى اللي عجباتو المحتوى يدخل يتابونا معايا ويشجعنا ب j'aime. كنتمنى التوفيق لينا وجميع المسلمين، كنتمنى التوفيق للصديقه ديالي كوكب الوصفات. كوكب الوصفات بالعربيه، غندخلوا بالعربية باش تجيكم ساهله البنات، بالعربية البنات. خلاص ما تنساوش تدخلوا عند لطيفة مكناس، شجعوها، حتى هي مسكينه مازال القناة ديالها صغيرة وكدير داكشي ديال الطبخ اليوميات ديالها وصافي، وكدير داكشي ديال حتى البادية صراحة. شنو باش يقولوا له مسلية متنوعه. صافي دابا نحيدها. القناة ديالي اللي هي متنوعة اللي هي دابا نحيد لك. صافي البنات، نتمنى يعجبكم. احنا غاديين معكم شوية شوية من الحاجة. ديالي. كنتمنى ان شاء الله المتابعين ديالي يدخلوا لكوكب الوصفات، يعني حنا صحابات واصدقاء وكنتعاونوا بيناتنا، وكنتمنى تشجعونا صراحة باش القناة ديالنا تزيد قدام ان شاء الله. المهم راه عندها قناة زوينه، محتوى زوين ونقي ومحترم، تعجبكم. تابوناو معاها وما تنساوش. كوكب الوصفات بالعربية باش رياضيه. بالعربية كوكب الوصفات. المهم المحتوى ديالها راه زوين شوف ونقي. السلطة طاحت لي. انسان الصراحة واخا القناة اللي هي كنعيشوها حنا المغاربة ما كيدعموهمش الناس بزاف، ولكن للاسف، ولكن كنتمنى الله سبحانه وتعالى. ها هي لقيتها البنات، ها هي كركوبتي، ها هي. ندخل عليك بحاجة مزيانه. المهم الغزالات ديالي كنتمنى تدعموني وتشجعوني ب les likes، واللي ما مشتركش في القناة يشترك معنا. احنا درنا دابا خريجة، رحنا في حمريه. نشاركوا معكم شوية شوية من الحاجة. رحنا الناس الناس يعرفوا هاد البلاصة. ونا عامرة. التحالي. شوية ناس الناس كلشي كيعرفها. الشيطان لطيفة. أنا كاين اللي ما صورة. تيبغيش يتصور. كنسا نمشي بكنسا، انا بغا نجي. هاد البلاصة راه معروفة. يلا البنات مرحبا بكم عند بدر. بوتيك بدر. السوق هي. هانتوما البنات، هذيك اللي وريتكم قبيلاتي كي من البوصه تجي زوينه. وجاي زوين. يا ويلي ويلي ويلي، خايف نقول عيت وانا يا عددت ويا مغبون سهران الليل الليل الليل، ويا ليلي يا ليل وسهمي يا ليل. حكمة القدر وتصرف المكتوب، ويا علم الغيوب راه الحال مكدر. شكون اختار في الدنيا يكون مغلوب؟ عايشينها بالمقلوب حتى لين غنصبر. وراني كل نهار نقول j'en ai marre ويا مغبون سهران الليل الليل الليل، ويا ليلي يا ليل. مرحبا بكم عند خويا بدر، واش عقلوا عليه؟ بغيتو تجيو عنده مرحبا بكم، تيتعامل شارع محمد الخامس مع الدورة ديال شارع محمد الخامس، ياك؟ ويا ليلي. للشليل بليتيني بالتخمام، نتمشى وسط الظلام مسافر بلا قنديل، مهدود الحيل نعفر في الايام، طريقي مليه رسام، يا ويلي ويلي يا ويل. خايف نقول عيت وانا عاد بديت ويا مغبون سهران الليل الليل الليل، ويا ليلي يا ليل، وسهمي يا ليل دوي جرحي يا غليل، ويا ليلي يا ليل فجهمي يا ليل وسيد معي يا غليل، ويا ليلي. حكمة القدر وتصرف المكتوب، ويا علم الغيوب راه الحال مكدر. شكون اختار في الدنيا يكون مغلوب؟ عايشينها بالمقلوب حتى لين غنصبر. وراني كل يعني حنا مشينا واحد ال restaurant، صراحة جانا الجوع على بنا، هضرنا تسارينا. شفتي الفيديو هذا؟ ودابا انا والصديقه ديالي غناكلو. المهم نوريك، خلينا ناخذ غير الدجاج البنات. مشينا واحد ال restaurant فيها الدجاج، ناكلو شوية. المهم حتى شي حاجة رمالين الدار عاوتاني. يا ça va pas، ها هو هذاك ça va pas، شوية حمق ما تيعرفش يسرب. راهي تنضحك معكم البنات. بصراحة كيتعاملوا زوينين هنا في الجزيرة، بصح عندهم الماكلة زوينة والدجاج زوين البنات، والله الا رائع. راه ماشي كنديرش الاشهار، انا ما كندير لا اشهار حتى حاجة البنات. انا كنقول لكم بلايص اللي عجباتكم تمشيو ليها مرحبا بكم وخلاص. بصراحة المدينة يعني مكناس زوين والناس ديالو تا هما الله يعمرها سلعه وديال كبيرة. هادشي كان الكلاس ديالك؟ نعم الكلاس ديالنا كاملين ماشي ديالي. صافي البنات هانتوما معانا. نتمنى يعجبكم هذا العشاء ديالنا. لطيفة مكناس بصراحة كدير محتوى زوين حتى هي، وتدير داكشي ديال البادية، تمشي تصور حتى في البادية، راه عندهم داكشي زوين. نتمنى تدخلوا عندها تشاركوا لها بالقناة ديالها، حتى هي مسكينه القناة ديالها مازال مبتدئة بحالنا، كلنا حنا مبتدئين، ولكن حتى هي مازال مسكينه القناة ديالها صغيرة. نتمنى تدخلوا لها القناة ديالها ومرحبا بكم في قناتي حتى انا كوكب الوصفات. وبصراحة يعني شاركنا معكم هاد الخريجه يعني بسيطة، ولكن بغينا نشاركوا معكم كلشي، اي حاجة كنديروها في الحياة ديالنا تنشاركوها معكم. حنا ماشي طباخين، غنقول لكم شي طباخين يعني كبار ولا حنايا تنشاركوا لكم اليوميات ديالنا، ما تنشاركوش معكم شي حاجة اللي حاجة بسيطة وصافي البنات. وبصراحة والله الا كنت مريضه هاد النهار، واتصلت مع الصديقة ديالي وكنخرجوا شي خريجة، الصراحة ندورو شوية وهادي، قالت لي مرحبا. الصراحة خرجت انا وياها، المهم فوجنا شوية حيت المرض لا نعستي كتزيدي تمرضي. وخي بصراحة شربت الدواء والو البنات، مع هاد النزله راك عارفه الجو شوية صعيب، بنادم حاول الانسان يلبس حوايجو مزيان. ما تشوفونيش انا هكا، راني تنلبس راه في الصباح ملي كنكون خارجه الخدمة راه تندير الفولار، تندير ال capuche، كندير بصراحة تنخرج. بصراحة ما تندير يعني ما تشوفونيش دابا هكا. يعني كنكونوا نهار ساعة الجو زوين أصلاً. واصلا هاد النهار الجو زوين بزاف، زوين بزاف، فيه شميشه وفيه شوية ديال بصراحة زوين. ونقول الجو لكم هادئ. وبصراحة نقول لكم الصحة والراحه، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. واللي ما كانتش مشتركة في القناة تشترك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ونتمنى ديروا لي like الفيديو وكتبوا لي شي تعاليق زوينين بحالكم. يلا بسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. bye bye البنات. خلاص نخلي لكم هذاك سميتو الرقم ديال التليفون ديال داك البوتيك، بوتيك بدر، بوتيك بدر، نخليها لكم في صندوق الوصف. وطالب اللي بغى الناس المكناس ولا اللي بغى يتصل بيه، تا هو تيتعامل مزيان بصراحه. يلا البنات، السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. bye bye.